طيب زي ما اتفقنا الاي سي او انا بعمله فين؟ على الويب سايت، وهو تحسين محركات البحث. بمعنى ايه؟ عشان بس تبقوا فاهمين، انا لو دخلت كتبت افضل شركات عقارات في مصر على جوجل، اوكي، ايه اللي بيحصل؟ بيظهر لك نتائج كتير. في نتائج بتظهر في الاول مكتوب عليها كلمه سبونسر صغيره، بتشوفوها؟ حد بيلمعها، بتبقى اول ما بتكتب مثلا افضل شركات عقارات، اوكي، ده هنشوفه كده كده باي ذا في السيشنز بتاعت الاس اي او، وهوريكوا ده عملي. بس انت اول ما بتكتب مثلا افضل شركات عقارات بتلاقي ان جوجل بيظهر لك في البدايه خالص ناس مكتوب عليها كلمه سبونسر. الناس دي شغاله اعلانات جوجل ادز، والكليكايه على الناس دي بفلوس كتير. يعني انت لو دخلت عملت كليك للناس دي، الراجل ده بيتغرم مبلغ محترم، اوكي، على حسب سعر الكليكات في الاندستري بتاعته. ده هنتكلم عنه لان جوجل شويه مختلفه طريقه الحساب بتاعها عن السوشيال ميديا، لان جوجل بيحاسبك بعدد الكليكس. يعني انت دخل لك كام واحد، مش ظهرت كام مره، عكس السوشيال ميديا انت ظهرت بشكل عام، ماليش دعوه انت دخل لك او ما دخلكش، اوكي. انما جوجل لا، جوجل مختلف، انت دخل لك كام واحد فبالتالي هيبدا يحاسبك على هذا الاساس، اوكي. طيب الاي سي او هنا هو انك بتخلي الموقع بتاعك بعد مثلا تظهر سبونسر بقى، اوكي، يظهر لك ناس تانية بتظهر في الاول. بمعنى ايه؟ ظهر لك مثلا افضل شركات عقارات في مصر، فظهر لك كل دول بقى مثلا. ليه؟ ليه ظهر في الاول كل دول بقى؟ ليه ظهر مثلا جولد روز؟ ليه؟ طيب سيبوكم من شركات العقارات البروكر، ليه ممكن يظهر مثلا بون ميلز فوق سولينج؟ تفتكروا ليه؟ يعني ازاي جوجل بيحدد الشركه دي قويه؟ بالكونتنت. بص، كلنا